لو كان الشيطان عايش وسطينا كان هيعيش في البيت ده كان تعليق واحد من عمال هدم البيوت اللي كانوا بيهدموا بيت سفاح اللي دفن تحته 26 ضحية من أصل 33، واتحكم عليه ب12 حكم إعدام و21 حكم سجن مدى الحياة. سفاح حلقتنا النهاردة هو جون وين جيسي، المعروف بيه المهرج القاتل. واسمعني. قصتنا بتبدأ في مدينة إلينوي في شيكاغو. اتولد جون في مارس 1942 من أب وأم أوروبيين، وتعرض جون وإخواته للضرب والعنف من أبوهم اللي كان مدمن كحول، ومع الوقت اتعود جون على الضرب ده وما بقاش يعيط منه. وفي المدرسة تعرض جون للوحدة بين زمايله بسبب إصابته بمرض خلقي في القلب، ما كانش يقدر يلعب مع أصحابه زي بقية الأطفال. وفي الستينات اشتغل جون مدير في مطعم فاست فود مشهور، وفي السبعينات اشتغل كسمسار عقاري ونقيب منطقة في الحزب الديمقراطي. شغله في السياسة خلاه معروف جدا وكمان محبوب، وكان دايما بيعمل حفلات وتجمعات في بيته علشان يكون وسط الناس، وأغلب الوقت كان مشترك في نادي للمهرجين بيقدم عروض بشخصية بوجو المهرج. في الفترة دي جون اتجوز وطلق مرتين وأنجب طفلين، لكن ما فضلوش عايشين معاه. جون أو زي ما تعرف بعدين بالمهرج القاتل كان بيصطاد ضحاياه من ذكور الشباب بإنه يوعدهم بشغل في مجال العقارات، ومن هنا كانوا بيتقابلوا وبيقوم بتخدير الضحية والاعتداء عليه، بعدين يخنقوا بإيده أو بالحبل لحد ما يموت. كل ده وهو لابس لبس المهرج وحاطط الميك اب بتاعه، وكان بيرسمه بشكل مرعب علشان يرعب ضحاياه. دفن أغلب ضحاياه تحت البيت في بدروم صغير، وشوية دفنهم حوالين البيت، والباقي رماهم في مجرى مائي في جنوب شيكاغو. كترت البلاغات ضد جون من شباب اتهموه بالاعتداء الجنسي، وكتير شهدوا إنهم شافوه بشكل شبه دائم بيلف بعربيته حوالين المدينة بالليل. ولما اتحط تحت المراقبة لاحظ البوليس طردوا الشباب كتير على البيت، ولما اتسألوا ما جاوبوش بأي شيء يدين جون. وفي مارس سنة 77 اتهموا شاب بإنه عرض عليه ماريجوانا وإنهم يشربوها سوا في العربية، ولكن لما ركب جون رش على الشاب ده كلوروفورم وخدره وخدوا لبيته، وهناك ربطوا واعتدى عليه وبعدين سابوا يمشي. لكن بشكل غريب كانت الشرطة مش مصدقة البلاغ ده، ووفقا لكلام الشاب إنهم كانوا بيحسسوه إن جون ملاك وما يعملش كده أبدا، بس اتحكم على جون بدفع $3000 بتهمة الاعتداء. وفي ديسمبر 78 وصلت إليزابيث بيست قدام صيدلية علشان توصل ابنها روبرت البالغ من العمر 15 سنة، واللي كان مخلص شغله في الصيدلية متأخر وقتها. وأول ما خرج طلب منها تستناه لأنه هيقابل واحد بخصوص شغل جديد في مجال البنى، وإنه هيقبضه $5 في الساعة. بعدها جه لإليزابيث مكالمة فاضطرت ترجع البيت، ولما الوقت اتأخر قلقت عليه وراحت مع بقية الأسرة علشان يدوروا عليه، لكن بدون نتيجة، فقررت تروح للبوليس وتبلغ عن اختفاء ابنها. تاني يوم اكتشف البوليس إن الصيدلية كانت أنهت أعمال بناء من قريب مع جون، ومع مراجعة الملفات أصبح جون هو المشتبه به الرئيسي. وفي يوم 13 ديسمبر اتصل المحقق بجون عشان يبلغه إنه مطلوب للاستجواب. رد جون بإنه هيجي على طول والطريق هياخد منه نص ساعة بس. كان وقت المكالمة دي الساعة 11 مساء، لكن جون وصل الساعة 3:03 الفجر وهدومه كانت متبهدلة، ولما طلب إنه يقابل المحقق ردوا عليه إنه يجي في وقت تاني. وفي تاني يوم تم تفتيش بيته بأمر من البوليس اللي في البداية اعترض عليه جون، لكن استسلم للقانون وسلمهم مفاتيح الشقة والعربية عشان يلاقوا وصل تحميض صور أثبت إنه كان خاص بصديقة روبرت اللي كانت اديتهوله عشان يجيب الصور بيه. بعدين عرف البوليس إنه في خلال الوقت ده أخد جون جثة روبرت ونقلها لعربيته علشان يتخلص منها في نهر ديس بلينز. ومن المراقبة لبيت جون قدرت الشرطة تلاقي خاتم خاص بشاب تاني مختفي اسمه جون سيزيك. عزم جون 2 ضباط لبيته علشان يبلغهم بقرار رفع قضية تعويض
ضد الشرطة المحلية اللي اتهمتها ممكن تضر بسمعته. وأثناء كلامه معاهم قال جملة شدت انتباه المحققين، وهي إن المهرج سهل يهرب بجريمة قتل. وتاني يوم على طول اكتشفت الشرطة إن كان محكوم على جون بالسجن 10 سنين بسبب اعتدائه على شاب لما كان عايش في لوا، وانتهى من عقابه سنة 71. ويوم 21 ديسمبر وبكل سهولة تم القبض على جون متلبس وهو بيبيع ماريجونا لعامل بنزينة لأنه كان تحت المراقبة ساعتها. وواجهه المحقق بكل الأدلة اللي فاتت على أمل إنه يعترف في قضية روبرت بيست، لكن فاجئهم جون باعترافه لمحاميه بأكتر من 30 عملية قتل. والشرطة كانت لسه بتحقق في قضية روبرت، وكان الاتهام إنه محتجز روبرت هناك غصبا عنه. فاعترف جون وقال إنه قتل روبرت دفاعا عن النفس، وأخدهم لباب سري في الجراج بيوصل لبدروم كان صغير وضيق جدا لدرجة إن المحققين دخلوا زحف على الأرض، وهناك اكتشفوا باقي الجثث بس روبرت ما كانش موجود. ساعتها اعترف جون إنه رمى جثته في النهر، وأثناء الاعتراف كان جون بيتكلم عن جرايمه بصيغة الغائب، وقال في الآخر إن اللي عمل كل ده مش هو، دي شخصية تانية جواه. ومن يوم 23 ديسمبر اتعمل بحث وتحقيق مفصل عن جميع الجثث في محاولة للتعرف عليهم، وانتهى في يوم 10 إبريل وتم هدم البيت أثناء التحقيق، وقدروا يتعرفوا على معظم 26 ضحية اللي كانوا تحت البيت، و4 كانوا في النهر و3 في حديقة البيت. وفي مارس سنة 80 وبعد شهور من التحقيق وأسابيع من جلسات المحاكمة لسماع الشهود، أخذت لجنة القضاء أقل من ساعتين علشان تحكم على جون بالسجن مدى الحياة والإعدام، وبعدها تنفجر قاعة المحكمة من التسقيف وفرحة أهالي الضحايا. فضل جون مسجون 14 سنة لحد يوم 10 مايو سنة 94 اللي تم إعدامه فيه بحقنة مميتة علشان تكون نهاية مناسبة للسفاح اللي كان واحد من أسباب تشويه رمز للكوميديا والضحك زي المهرج، ويخليه رمز للرعب والقتل، لدرجة إن ناس كتير بعدها بقوا يعانوا من فوبيا المهرج، وغير الناس اللي كانت بتشتغل كمهرجين وبقوا يعانوا من اتهامات باطلة لحد ما سابوا المهنة تماما. وهنا نقدر نقول إن في حاجات كتير أبشع من القتل، زي إنك تشوه رمز للفرحة وتخليه مرعب في عيون الكل من الأطفال لحد الكبار. قولولنا حابين نتكلم عن مين الحلقة الجاية؟ شاركونا برأيكم في الكومنتس واشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد.